ال vlog تاع اليوم غادي نديرها لكم من دارنا. هنا نضت الصباح غادي نشرب القهوة، وانا toujours مين يكون وقت العنب ولا كاين التمر نبغي نشرب ناكلهم قبل القهوة، غير العنب والتمر، حاجة اللي تكون هكا خفيفة هكا. المهم شربت القهوة تاعي، كليت شوية تاع العنب، ربيبه تاع العنب اللي كان بابا قلعها من جنان. شربت القهوة انا وماما ورحت directement ندير الفطور. التسياق كان مسياق، الارض كانت منقيه، ما كانش كاع كاين الوسخ وكاع. قلت alors بلا عليا نسيق، نروح directement ندير الفطور. درته سباغيتي وسلاطه وبيض فايض والفرomاج، حاجة خفيفة ظريفه. هنا بابا جاب الرمان والحره، كان قلعهم من الجنان جابهم هنا، راني نستف فيهم. كملت الفطور تاعي وستفت les fruits ودرت سلاطه وفيضت لهم البيض. بابا يبغي سباغيتي اللي يكون معاه البيض فايض، وخويا سباغيتي اللي يكون معاه الفرماج. انا والفت سباغيتي ندير معاه البيض فايض، لا غالب والفت كيما هكا. ودرت معاه سلاطه وشوية les fruits وكملت ورحت نغسل المواعين. درت نادر تاع مواعين، انا فيا طبيعة ما عييت نتعلم نقضي ونغسل، ما الله غالب ما فلحتش فيها. المهم من يكون كاين الماء بالك شوية demi-mal، mais ما يكونش كاين الماء ندير نادر تاع المواعين. المهم نقيت كاع الكوزينة ومسحت ال potager. سباغيتي اللي بقى درته في la boîte، اختي من تجي من الخدمة بالك تجي جيعانه، on sait jamais تجي جيعانه تاكل. انا en tous les cas درته في الفريجيدير، لا بغات تاكل تاكل، لا عجبها تاكل. المهم نقيت الكوزينة وكملتها، غسلت المواعين وفوت تفويته على الكوزينة، parce que الكوزينة مي تكون dalle de sol بيضة حاجة تاع والو الطاشة. وخرجت انا وماما نشرو بعض المشتريات كانوا خاصيني. شريت هذا ال rouge magique اللي نديره ملي كنت صغيرة، ملي بديت نعرف المكياج، شريته 10,000 زادو فيه. شريت هذا stick ريكسونا اللي نموت على ريكسونا في stick، شريته 75,000. فازلين وقيله 8000 10000 كيما هكا. écran تاع فينيس روعة، 40000 35000 هكا. شريت هذا le lait pour le corps روعة روعة روعة، هذا كيشروه شباب بزاف، يدير 70,000. وشريت هذه كريم تاع les mains دير 25000. هذا هو ال vlog. لا عجبكم ال vlog ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner، ديروا لي commentaire. ولا عجبكم كاش حاجة تاع المشتريات راكم مسيينها، انا هادو les produits كاع راني مسييتهم.